هذه منطقة حي الأكرمين. شوفوا البحيرات الصغيرة، والأهم من هذا انظروا إلى الأطفال. مسبح الأطفال دي يسبحون داخل المياه الآسنة ومياه الأمطار والجراثيم والأوبئة. حاب أقولكم إنه إحنا بسنة 2018 ومقبلين على عام 2019. هذه المدارس للأطفال. للأسف هذا بيت الله بنص النفايات، وهذه المنطقة وهذه الأوساخ. والحمد لله رب العالمين على حكوماتنا الرشيدة وعلى سياسيين المجاهدين الأبطال. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.